السلام عليكم خوتي، bonjour tout le monde. كيما راكم تشوفوا هنايا دار واحد الميزة تيك توك جديده، اللي راه يشتكي يهضر على les vidéos تاوعو، هنا دار لكم واحد الميزه. ما تنساوش les partages، l'explo راني نعطيها لكم هديه وباطل، نتوما غير تستنفعوا. وما تنساوش حركة ال explore وتريجستريو هاد la vidéo parce que تصيبوا تروحوا ل YouTube Studio، ما تروحوش كامل les trois traits هنايا وتشوفوا هنايا YouTube Studio. شوفوا هنايا عطالكم واحد الميزة هنايا vérification de compte، تعبزوا هنايا على vérification de compte تاعكم. ايه على حبابي، ايه شوفوا هنايا راه يحوس est-ce que les vidéos تاعكم يكونوا lisibles، ما فيهمش problème، ما فيهمش. كي يدير لكم واحد le problème في la vidéo تاعكم، دوك تشوفوها هنايا، كي يدير لكم un problème عاودوا عاودوا شوفوا la vidéo الزوجه، راني نوري لكم كيفاه تنحيو هذاك ال problème وكيفاه تهضروا مع تيك توك. هاوليك هنايا عندي واحد ال problème يا خاوتي، وتشوفوا دوك نحبس ال live وباه ما يروحش بعيد. هذه هي حبابي، هذه هي.